مرحبا صبايا، كيفكن؟ شو الأخبار؟ ورجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم شوي طويل، بس كتير حلو. اليوم هيك رحنا جولة أنا وأبو معتز، مثل كزدورة صغيرة، مشوار هيك. رحنا على السوبر ماركت، على السوق، تفتلنا بالشوارع، مشان هيك صورت لكم جولة طويلة. هلأ هي بآخر الفيديو. حطوا لي like، لا تنسوا زر ال like. نبلش الفيديو. هون كنت عم اشرب قهوتي بعد ما راحوا الاولاد على المدرسة، ولملمت البيت، وعندي الجلاي مليانة مليانة. انا اكثر شي بكرهه انه فضي الجلاي، فضيها ورجع الاغراض لمكانهم بالخزن بالمطبخ. ومشان هيك علمت كل الاولاد كيف يقدروا هن يفضوا الجلاي، حتى معتز بيقدر يفضي الجلاي. علمتهم مشان انا اخلص من تفضيتها، بس هلا هن ملتهين بعد ما فتحت المدارس، ما كتير عم بشغلهم وبخليهم يساعدوني كتير. مشان هيك فضيتها، خلصت من همها. وقت بتكون هيك مليانة عن جد ما بعرف ليش هيك ثقيلة تفضيتها. اليوم الجو مشمس، بس مو شوب، مو هالشمس الحد القوية مثل شمس الصيف. ما السما مغيمة. هلأ رح روح جيب معتز. هلأ أولادي أنا مو دائما بجيبهم، حسب، يمكن بجيبهم مرتين بالأسبوع، لأنه كل واحد توقيته شي. أوقات معتز بيكون توقيته غير إخواته، بروح بجيبه. أوقات بيستنى لحتى هن يخلصوا بيجي معهم، حسب. وهلأ جبت عزوز. مرحبا. بيسلم عليكم كالعادة. لازم يشريني شي دائما دائما، مع انه الصبح بياخذ خرجيته من ابوه. أكيد. اكيد. وبرجع شريت له معجنات سخنين نار نار، هلا طلعوهم من الفرن وباعونا اياهم. يا الله شقد سخنه، شقد سخنه. شوفوا شوفوا، اخذت ساده، انا بحبها ساده، ولا له اخذت له هي ساسيسكا ساده. ساسيسكا hot dog، هون بيقولوا لها ساسيسكا، هي ال hot dog. ما رح اكلهم هلا لاوصل على البيت، دهنهم بقلبهم جبنه. يا شقد سخنين، ما اطيبهم ريحتهم. عم بيأذن الظهر هلا، كل يوم بطريق الرجعة بيكون عم بيأذن الظهر بالرجعة. الشوارع فاضية هلا، عم بيأذن الظهر، والمدارس مو كلها بتنصرف، بس الصغار كتير هلا، مثل حلا والسيدرا لسه ساعة تانية بتلاقوا صار هيك عجقة، بس هلا هيك بيكون رايق شوي. وهلا هون صرنا بالبيت. هلا رح ادهن المعجنات جبنة دهن، كتير طيبين. هذا فطوري لليوم كان، هيك خفيف نظيف. هون كنت شايلة الصوت لأنه عم أحكي مع أمي، الله يخلي لي إياها يا رب. على فكرة ماما دائما بتتابعني، ما بتفوت ولا فيديو، وبكل فيديو بتحط لي تعليق. ما بعرف إذا رح تعرفوا مين هي. تعليقاتها بتكون عبارة عن قلوب حمر بس، ما بتكتب لي شي، بس بتحط لي قلوب حمر بكل فيديو. إذا حزرتوا بعدين مين هي اكتبوا لي بالتعليقات. هلأ رايحين على السوبر ماركت اشتري اغراض. شوفوا شو اخذت معي، مقرشة على الطريق. لو بتعرفوا بشو حطيتهم. هاي علبة نكاشات الأذنين فضيتها واخذتها. يا مفكروا اكل، يا الله. لحظة لحظة، هذا مفكر بدي احط له اكل والله. معتصم حرام، لانه فكر حاله بده ياكل. راح يجيب له اكل. انا عم صور لكم العلبه وعم هز هيك، وهو ركض لعندي فكرني بدي احط له اكل. يلا هلا نزل يجيب له اكل، حرام لانه طلع صوته ما أخشنه. وليه جائر كتير هاد. آه هيك الواحد بينوي. يلا شو عم بدور؟ قهوة؟ بدنا جبنة دهنة؟ اي اي هاي بحبوها. ناخد خبز. يعني غير؟ ايه. شوف هذا بيض بط. شوفي التاريخ تبعه. ما رح اخذ. رح اخذ كريم مرطب. هلا بلشت الشتاء، صار بدنا ترطيب. ما عم باخذ نيفيا، اخذت من هذا كتير منيح، لافندر. شوف. الأدوات المنزلية. الخريف، هلا هدول خريف للشاي، عليهم ورق الشجر. هاي معلقة للعسل. هاي ممتازة لتنظيف الأرجيلة، كتير رفيعة. شوف ما أحلاها. هاي شوف. بنحطها على الديوانة. بينحط بقلب الجهاز. جهاز ما جهاز مش شغلة. ما لازم عنا الطاولة لأنه بقلبها سلة. هاي ممتازة هاي. منيح ما لازم. منيح. لا عن جد هلا بروحتي بدي نظف فيها الأرجيلة. نحن بنطلع بناكل بناكل مكسرات وبنرجع بننزل. يلا جاي. لحظة لحظة، ما رح نزل العلبة معك. ما شاء الله ما بقى تخلص. تقولوا انطرحت فيها البركة. هلا اجينا على السوق، بدي اشتري بيجامات لإلي. رحنا على السوبر ماركت وبعدين على الأدوات المنزلية وهلا على الملابس. يا ربي شلون بيقطع والله. بحس اللي بيمشي بالسيارة صعب هيك يمشي نعم. كتير بالأرض عن جد. بصير طير، بحس حاله لسه بيسوق. من هون فكرت من البازار. هاي طقم ولا بيجامة؟ هاي طقم ما حلو. شو هالقمصان هاي؟ يعني بس هيك قصين الكتاف. شوف هاي البلوزة حلو سيدرا. ناطرين بدي بيجامات بيت، في هون بيجامات بس طلعة. لا بدي هدول البيت القطن اللي هيك المريحات، ما بدي هيك. لا لا هيك سحاب وما سحاب. هاي كله بيجامات بس مو طلبي. هالمرة شكلنا مطولين. اخذت المكسرات. بدنا نقعد بالكافيه؟ لا خلينا نشوف، بركي لقينا محل تاني فاتح. معقول ما في غير هاد لقدام؟ لانه ما عم بيصح لي اطلع، كل يوم بتكاسل عن جد ومشوي بعيدة. رح احرك السيارة مشان بدهم يطلعوا. ما لقيت بيجامة عند هذا المحل وتأخرنا نحن تقريبا سكر السوق، بس بركي ان شاء الله بلاقي محل تاني لانه ما عم بيصح لي اطلع بالنهار، بتكاسل. في مشوي منيحة من بيتي الى السوق، عم بتكاسل اطلع. ان شاء الله لاقي. هلا لقينا محل فاتح بس رح يسكروا، بدي لحقهم، ما بظن في بيجامات. الحمد لله لقيت. ما بعرف انا وحده. هلا هيك بدي اياهم كم، هيك ما بدي نص كم ولا بنتكور، بدي اياهم بنطلون وكم. انا هي اخذ حلوة هاي. صرنا بالسوق وكله فاتح. شو قلت لي سكروا ما في غير محل. شايفين اللي سكروا سكروا. شلون قلت لي سكروا؟ ليش ما عم بترد؟ ليش ما عم بترد؟ هو على الشارع العام بس محل، بس نزلنا لتحت السوق كله فاتح. شناتي سفر. يلا قربت. شو هذا عندهم؟ هذا ايراني؟ منتجات ايرانية. ما مو هذا ايراني؟ فواكه مجففة، مكسرات. هاي LC وايكيكي. هلا لوين نروح؟ امشي نتمشى، امشي حلوة التمشاية مبينة. هلا وين صرنا نحن؟ صرنا قريبين على ناريمانو مع بعض. ليش بتشبهها هون؟ ما بدك تاكل؟ كمل. ترك لي البزر بيقول لي كمليها. يا الله ما احلى هالتمشاية، الجو كتير حلو، كتير كتير الجو حلو، الشوارع حلوة. مو جاي على بالي ارجع على البيت ابدا، طالما ما لقيت احكي غير قدام الزبالة. الشورجي تعال. الشورجي ما في قمصان، قطنيات. شو؟ لا ما بديش لازم والله. هي يعني جبور بخاطر ابو الورد يشتري لي وردة، هيك واقف عم ببيع الزلمه مشان ينفق، حرام. انت احلى من الورده اصلا، شفت لك ورده بتكون هي اهانه بحقك. الله. هلا نزلنا تحت الارض مشان نقطع الشارع. مترو هذا. هنيك المترو بس، ايه ذاك الطرف المترو، وهون للطرف الثاني فوقنا السيارات. هلا لا طلعنا. هدول حلوين اللي معلقينهم الزينة، الخريف كتير حلو ديكور الخريف هون، عاملين ديكور خريف يعني المحل. ما شاء الله ليش هيك زحمة؟ زحمة الشقفة. لا. طريق العالم تنزل على هاد طريق الشغل بنص السوق هيك بيعدوا. العالم تطلع من المترو تطلع. ايوه. المحلات صارت. مبين والله. ها شوف. العالم طالعة من الشغل. أي. الطريق على المترو. شو صار؟ ريحة عطر هاي. عم بيعوا، بيوزعوا test عطر. حلوة ريحتها، كتير حلوة. ما ورجوني عطوك نفس لا، الريحة لا، ولا غير لا، ريحة؟ ما هي حلوة. ما راح اقول لك، عندي كتير. ورجيني نفس الريحة، عطوك نفس الريحة ما؟ هلا ايش بيعملوا؟ كيف بيعملوا هذا ال test؟ بهيك بيبخوا على الورق وبيقصقصوه؟ لا، برقصوا وقصقصوا. ما شاء الله شقد كترانين المحجبات، ما شاء الله كتير كترانين. ما هلا لك. لا في بيلتقى بيلتقى بيلتقى. أحسن. شو هالألوان؟ تنانير. أنا ما بلبس تنانير. هاي تنورة حلوة، بس ما بتلبق لي التنانير. ندخل ناكل بيتزا. لا بيتزا، على أساس بيتزا. طلبنا شاورما وعيران وعلى أساس ما رح ناكل. والله تدقي تفكي. ها قلت هيك شغلة خفيفة. شوف عندهم كتير شغلات. ما بيقلب. مينو مرتب، حبيت المينو تبعون هيك حلو، اسود وشي مرتب يعني. مو كل مطعم بتلاقوا المينو عندهم هيك شكله حلو ومرتب. كنافة، كيكة العسل هون كتير مشهورة، كتير طيبة. لحظة، هي كم سندويشة؟ سوا. هاي شاورما. ايه، بتشهي شكلها. انت ما قلت لهم شاورما باللباش؟ مو فوق هلا عم نحكي لهم عن المينو شقد حلو، ما تحط الاكل عليه. يا عيني على السلطات. ليش رحنا طلبنا فورا تسرعنا؟ والله عندهم اصناف كتير. مطعم هذا نحن فكرناه هيك شغل سندويش. شوفوا شاورما مع رز. ياي، نحن دخلنا مباشر قلنا له بدنا ساندويش، كان على اساس بيتزا، بعد ما صرنا جوا صارت شاورما. وعندهم كتير اصناف. هاي شو اسمها؟ طنطون، طنطون. سندويشة طنطون كتير طيبة، بس ضايقتها من قبل. طيب هي الشاورما، بس تقولوا همبرجر كمان طنطون، بس ما رح اكل تنتين. حدة؟ لا. ما بتجي حدة هاي. عيران مبين طيب. أهم شي علبة المكسرات. جايبينها معنا، ليش ما عم نكبها؟ هلا هون تقريبا الساعة رح تصير 12. ضلينا عم نتمشى ونتفتل للساعة 12، وهون رجعنا من طريق فاضي ما فيه حدا أبدا. هذا الشارع بيسموه شارع المليونيرية، بيكون عبارة عن بيوت حديقة، بيوت جنينة، كله بيوت جنينة، منشان هيك بتلاقوه فاضي، يعني ما فيه سكن بناء وبناية وهيك، فاضي كلها بيوت كبيرة هيك جنب بعضها. بس مو يعني بيتنا مو هون، بيتنا بغير مكان، بس هيك الطريق كتير حلو، كتير حلو لأنه هيك فاضي ومرعب شوي. وهيك انتهى المشوار، رجعنا على البيت. كوين القط كان عم ياكل، هي ما خلص الأكلات كلهم. شوفوا شوفوا عتمة مو مبين. طلع الغراض، هوايات حلوة. هاي الأغراض جبناهم، جبنا للولاد أكل، جبنا لهم هيك قطع بيتزا، وهيك هلا رح رتب غراض السوبر ماركت. كمان هاي توست مشان الصبح على المدرسة للسندويشات. جبت علب قشطة، ما ضلان عندي قشطة بالبراد. وهي الكريم كمان، كريم مرطب للبشرة، لبس بندورة بس الكونسروة يعني مو الثاني نوع. أكل للقطط. أنا ورجيتكم القطة الصغيرة، صار عندي قطة تانية جبتها من الشارع، بس هاي لقيتها بالطريق كتير صغيرة ومرضانة يا حرام. مع انه اخر مرة قلت خلص التوبة ما بقى اجيب قطط من الشارع، بس قلت يلا هي بتركع عندي لبين ما تقوى وهيك تكبر، وبعدين بنشوف ترجع على الشارع. فهي ما بتاكل الا من هذا الاكل الظروف، لانه كتير صغيرة، اكل الناشف ما بيزبط معها. يا علي كتير صغيرة هيك قديش قد عم بزعل عليها. لا وكانت مرضانة هيك مثل رشح، مرشحة، عين مسكرة عندها وعين مغمضة، عين مسكرة عين مفتحة وعين مغمضة. ايه ما عم تقدر تفتح عينها التانية من كتر الرشح. هاي علب جبنة كمان، 200 وجبنة. وهي قهوة، هاي القهوة اللي نحن بنشرب منها، قهوة تركية، هاي نوع تركي كتير طيبة كتير، يعني حتى لقيتها أطيب من القهوة اللي بنجيبها من حلب أو من سوريا. شو جبنا كمان؟ ايه هدول أكياس فريزة هدول، هدول للحمام. استنوا طالعون، هدول هنين الحمام، بينمدوا للحمام منشان ما نزحط، لأنه كتير صايرين عم يزحطوا بالحمام. فجبت تنتين، قلت رح مد الحمام كله، أنا مدة وحدة بس، قلت هيك كله بينمد مشان ما يدعسوا على البلاط وحدا يزحط لا سمح الله. كتير مناح. هلا هدول أحسن من السيليكون، في منهم هيك سيليكون شفاف وهيك منخرم، هداك كتير بيلم وسخ وشعر وبصير هيك عليه مادة لزجة، بعدين كتير كتير بيلم وسخ. أما هدول مجربتهم، هدول أحسن بكتير، بضلوا هيك نضاف ما بيلموا وسخ كمان. ايه وهدول كاسات كمان أبو معتز جابهم، مع إنه عندي نفسهم تمام، هلا بورجيكم إياهم، بس هدول أصغر، حجمهم أصغر. هو للإسبريسو على الطريق بيشتري إسبريسو، ما بيحب يحطوا له إياها بالكرتونة، كاسة كرتون أو كاسة سفاري، بيعطيهم كاسة وهن بيعبوا له إياها. فقال لي بدي إياها تكون كاسة كتير صغيرة، لأنه شفتوا الإسبريسو بتكون هيك كميتها هيك بس، هيك شوي بتجي. عن جد كتير حلوين صغار. وينهم اللي عندي؟ عليكم. شوفوا هدول اللي عندي نفسهم تمام، حتى مكتوب عليهم good morning، بس عن جد هدوليك أصغر بالفعل. شايفين الفرق؟ هدول أنعم أصغر هيك. طلعوا يا علي مرضانة انتي، مرضانة بس نظيفة نظيفة. هلا ما بحبوا القطط بيقولوا لي شو جبتيها وما بعرف شو. عن جد نظيفة، جسمها نظيف، ما فيه أبدا لا براغيث ولا شي، بس إنه المسكينة مرشحة لأنه برد يعني، وهي يمكن قضيت كتير ساعات برا وأيام، أنا ساعات أيام، وش الصبح وبالليل أكيد أخذ برد مرشحة. هلا رح جيب لها قطرة، وكل شوي عم مسح لها وبنظفها مثل الولد الصغير، يعني مثل ولد صغير ومرضان، وكتير كتير هيك كتير عاقلة وأنيسة. يا علي إن شاء الله. شوفوا ما أصغرها، شوفوا ما أصغرها. وهيك حبايبي وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى ما يكون الفيديو كتير طويل عليكم. انطروني بفيديوهات جديدة وروتينات جديدة، ولا تنسوني من اللايكات. bye bye.